Beaucoup de cas comme ça et انا le problème نتاعي c'est l'État est responsable. L'État doit tout faire pour faire passer la crise. عندنا des Algériens technocrates, s'ils sont mis en poste, يفوتوا la crise هذه على الجزائر et ils peuvent développer. L'Algérie, c'est un très gros potentiel pour le développement. لكن هاد الناس على بالهم بالحقيقة هذه وعلى بالهم واش لازم يديروا, mais ils veulent pas. لازم الشعب يكرازيوه. محمد محمد, tu insistes. شوف محمد محمد, les pieds blancs, باش نجيبوها من الاخر, les pieds blancs, c'est les colons اللي رفضوا انه de Gaulle ينيغوسي Évian وحبوا يبقاو في الجزائر, وقام de Gaulle بتغيير اساميهم والنكاوين تاعهم وعاشوا معنا في المجتمع, ولدرك هما اللي يسيروا في الجزائر. عندنا حوالي 2000 عائلة يهودية وعندنا حوالي, لا مانيش خايف نغلط، اكثر من 40 الف عائلة كبيرة رومية اوروبيه, c'est-à-dire des anciens Italiens et cetera et cetera, اللي داو الجنسية الفرنسيه. يعني عندنا حوالي, ils sont في تعداد مليون، مليون ونص. كاينه شريحة كبيرة منهم راهي هنا في فرنسا، الدور نتاعها هي الطابور الثالث السياسي في فرنسا، تعمل لوبي على السياسة نتاع فرنسا الحديثه. يعني احنا مازالت حاكمتنا فرنسا القديمه. يعني غدوه كون يفتحوا l'archive نتاع l'ambassade de France في الجزائر. As de pique عيط لي في 06 50 04 53 28. كون يفتحوا الملفات نتاع المخابرات الفرنسية راح تلقاو اسامي كثيرة هنا واسمه Alain Dupont، في الجهة الاخرى واسمه احمد بن عطا الله واسمه محمد بن سلفي et cetera et cetera et cetera. L'Algérie est une très grosse affaire de renseignement. دوكا نفهمكم حاجة باش تعمروا رسانكم مليح. نتخيلوا 2 secondes الجزائر ما زالت ولاية فرنسيه، هل الكارتوغرافيا السياسية تاع فرنسا راح تكون كيما درك ولا راح تتغير؟ Si l'Algérie est encore un département français officiel, est-ce que la cartographie politique française serait la même que maintenant ولا elle aurait été radicalement حاجة أخرى؟ Elle aurait été radicalement حاجة أخرى. لأنه حنا on pèse 23 millions de voix, 80% du poids de la France. الدول الاستعمارية الكبرى الانجليز وفرنسا. شوفوا يا جماعة باش نفهموا حاجة، الانسان كيعود واعي ويجي يبني دار يقول bon ندير دار ليا ولا عجوزه، عندي زوج ولاد وطفله، ندير دار للطفله si jamais الدنيا تدور بها، و les garçons ندير لهم un appart un appart. هذا قاعد يحسب على 20 30 سنة، هذا اب على ولادو. Imagine رياس اللي شاركوا في حروب وعندهم مستعمرات وراهم ادارة وخبراء واخصائيين في الجغرافيا والتاريخ والعلوم الانسانية، على اي مدى يخموا؟ 100 سنة فما فوق minimum، 100 سنة فما فوق. الدراسات نتاعهم حاليا اللي تحكي على التحولات الانسانية في العالم، يعني عبر المناخ اللي قاعد يتغير، ce qu'on appelle الهجرة المناخية والهجرة الاقتصادية et cetera، ام حاسبينها déjà حتى l'an 2100 qu'est-ce qui peut se passer. Donc les pieds blancs, ils sont parmi nous. Je ne vous conseille pas de faire la chasse aux sorcières, ça ne sert à rien. Seul l'état de droit peut libérer l'Algérie. لأنه في دولة القانون يروحوا لهم les privilèges نتاعهم بكل، ويعود الشعب الجزائري كامل à la même enseigne كامل. تحبوا تعرفوا الأقدام البيضاء؟ لازمكم توقفوا مع la PAF تاع فرنسا في l'arrivée des vols اللي جايين من الجزائر. شوفوا الناس اللي تروح guichet européen, le faciès, le physique, parce que le faciès il est important. يجي واحد كحلوش يقول لي suédois، نقول له oui. Tu as la nationalité suédoise, mais tu n'appartiens pas aux Vikings. جيت سكنت réfugié، زدت تما، peu importe. Tu as la nationalité, la citoyenneté plutôt suédoise. Mais la nationalité, tu l'as pas. Tu n'es pas suédois. Tu le seras jamais d'ailleurs. Tu corresponds pas à la physionomie تاع الناس. باش ما نكذبوش على رواحنا ثاني، نلعبوها humanistes ou non، c'est pas vrai. لا لا، كاينه كاينه. يدخل un blanc، il a la priorité. وراه الشنوي، l'asiatique، يجي وراه العربي تاع l'Afrique du Nord، يجي وراه الكحلوش. ودرك الهنوده dépassaونا بكل، عاد عندهم la priorité قريب اكثر من القور. Mais هذه حكاية اخرى نقدروا نحكيو عليها كاش نهار. Donc je reviens au vif du sujet. Il faut comprendre حاجة واحده، les pieds blancs هادو يا جماعة c'est eux qui ont mené le bal. Les pieds blancs، l'implantation تاعهم صرات pendant الفوضى تاع l'OAS، pendant الفوضى تاع l'OAS. مامي المخابرات الجزائرية تعتبر outil، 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 مسمار، منقار، tout ce que tu veux، outil، il est aux mains des politiques. على هذه الجزائر لازمها تستقل من دار جديد. كاين اسئلة كثير تاريخية تطرح نفسها بنفسها، لكن الناس ما تبعتهاش، ما حوستش عليها. امنوا، ساعدتهم يامنوا اكذوبه الاستقلال، مشاو فيها. Les pieds blancs واقع. Maintenant حنا عندنا les pieds blancs، c'est une colonie. Maintenant الدول العظمى هادو، فرنسا، الالمان، عندك الرايس هذاك اللي قدام كي نعتوه لك ديما كاين، بصح والله ما يقدر يتخذ كل القرارات وما عندوش الحريه. كاينه وراه ادارة مركزية هي اللي تملي عليه pratiquement واش لازم يدير، لانه قبل ما يكون رايس زي كي ينجح في الانتخابات حاجة واحدة اخرى. ماكرون كي posa له بنجامين ستورا la question على الحراك والجزائر، la situation algérienne، قال له: مسيو ستورا، intellectuellement je suis d'accord avec vous، يعني من الناحية الفكرية والاعتقاد تاعي انا بعد راني موافقك، لكن les contraintes qui sont les miennes، لكن الضغوطات اللي عندي انا ما تسمحليش اني نسير في الاتجاه نتاعك. رئيس الجمهورية عنده ضغوطات. ميلونشون قال لهم: j'en réfère au président de fait. Si je suis président élu، j'en réfère au président de fait. Non، الكراغله حكاية فارغة هذيك، التراكه والكراغله هذوك جماعة حبوا يديروا لنا une aristocratie تاع la mode تاع حريم السلطان. خطاكم من حكاية الكراغله. Les Turcs، ils sont dangereux maintenant. Maintenant، ils sont dangereux، les Turcs، très dangereux même، surtout dans le monde de ce que j'appelle la nébuleuse terroriste internationale islamiste.